اهلا وسهلا ومرحبا، ربي يحفظكم ان شاء الله يا ناس الخير اللي راكم جايين من بعيد، مرحبا بكم. ها اروح ذاك نوريكم كاع راه عندنا ال matériel. صح الداخل هنا عندنا هذو اللي هم الداخل، ذاك نرجعوا ليهم وذاك نصور لكم هذو اللي هم برا واللي شاقي على جال هذا واش كاين. صح عندنا هذه وراها يا رب افتح لي هذا capot افتح. عندنا هذه Clio classique série تاع رواد، série تاع رواد، والموتور والباطه وال suspension والزقايق كاع تينا صلاة النبي. افتح من الداخل منه تفتح منه، جبدها بكل هذاك يجبدو بكل. ها داير لها سرتنا، هذا وجد لها السبيقه فيها على برا، ال peinture فيها خريده تاع زوالي اللي مهتم بالامر، الشبكة فيها لهيه الحية منها الجوانات هنا داخل القرصه ما كاش والو، الداخل هي ها روماس كبير الداخل. اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليه. ال série تاع رواد والله غفيره 4 جدد ما عندك ما تخلط. وعندنا لوغان، عندنا هذه الاخرى، عندنا المهم هذو الخريدات ورانا نروحوا واحدة واحدة. هذه طالبين يا جماعة الخير، طالبين 85، اصبر دقيقة، طالبين 85. خلاص تربد عاود هز اجبد، هيا روح روح افتح شوف. هاي فيها محرك اندو، فيها محرك اندو تمشي هايلة. هاي كاين اللي يشتي الاندو كاين اللي ما يشتيش الاندو. انايا نديروها ذبانه، ما نديروهاش Clio classique، نديروها Clio ذبانه، نديروها Clio ذبانه. بالمواصفات هذه تفوت 100 مليون، بالمواصفات هذه كان هي Clio ذبانه ما فيهاش ال malle اللور تفوت 100 مليون. بصح هذه راه Clio classique 85 برك، فيها المساعدة. اللي مهتم بالامر يعيط. صح عندنا لوغان هذه، هذه normalement فيها حزام، رانا طلعناها البارح قال لكم عطاوني 127. عندنا 207 هذه فيها les ailes arrière وشوية في سطح اللور منا ومنا كاع سينا الله يبارك. اللي مهتم بالامر جي. هذه la toute فيها moteur 1.4 simple، هذه فيها من احسن المحركات ال 1.4 simple. وهذا الخريدات اللي عندنا، وواحد قال لك يا ودي ما تقولش فرح نسيبتك، هاي روح ربي يجيبها لك ان شاء الله زينة، وروح فرح الميمه والنسيبه الله يجيب لها حبه في الكرسي. هاي هذا اللي تحوصوا عليها كمان، هذه قالها لي، هذه يا خويا هو قال احنا ما قلناش يا كذا. ايه وهذه ال 207 قلت لكم فيها les ailes arrière على برا و raccord في حيد قدرت عليها اللور. هذه رانا بعناها النيسان راهي من خيرك يا ربي بوعكاز سوق النيسان. هاي شوف والله صل على الحبيب، سبحان الله يا سيدي. صح كاينه هذه طيوطه ثاني ذاك نطلعوها. عندنا هذه الايديز رانا صورناها البارح، فيها ailes arrière و malle وباب 118 مليون، تمشي هايلة كوكا كولا la toute هذه. هاي وراه بوكاز، ها رايح. وهذا الشيخ بوكاز قال لكم يا ودي اللي ما عندوش النيسان ها يا سيدي لازقت اصلي طلعها قال لكم بوكاز نطلعها منا لازم ما تطلعش ما تطلعش. درنا quatre quatre تطلع، كون درت لها quatre quatre تطلع ابو كاز، كون درت لها quatre quatre تطلع. سمعت تطلع بالسيف. لا لا كون درت لها quatre quatre تطلع عليها كاع. روح ليه، روح ديري ربع دري صح ولا تراكتور. مركز الرياض قال لك اللي ما عندوش نيسان كيما هذه ماهوش. هاي الله يبارك. لا لا كون ندير لها quatre quatre تطلع رايحة بلا ما يفورسي لها نتاع ذوك. اروح لي صور لي هذه، واش صور هذه؟ هذه قال لكم بعد نصوروها، هذه رانا ناخذ مرهقة في ال ravitaillement تاع هذا الاخر. ايه اروح شوف. ون عندنا هذه فيها زوج بيبان زيد على برا برك نضاف. قال لك فيها زوج بيبان على برا وشوية حوايج. شغل السيد كي عاد يقصر في الطاس تاع السبيقه لاحه في المنجل تاع رشاوه برك. يا ودي هو افتح هو على هو. الحاج بطل الشمعة عاد يتكيف، بعد رجع للشمه والدخان في زوج. وراها شوف رجع للشمه والدخان. مرة كي كان في الشمه في الاول. خيرة الله يبارك. وراهم بيبان la toute هذه براد يمشي سهل سلام لاباس. هات لي رقم الهاتف، هات. l'assister كلش. 0 07 0 06 0 6 56 56 54 54 60 60 26. 26. الرود جدد. قال لك موتور باطا، suspension، صلاة النبي، البرد ويمشي، فيها زوج بيبان و raccord في المنجل. هاي عيطوا عليه، انا جاي خليني نصور بكون. قول هذا ذكرنا لها بخوي، هذه راها مقلفه يا جماعة الخير، هذه رانا مقلفينها، هذه رانا دايرينها النيلو دراهم انا يا جماعة الخير. انا سواردي قسما بالله قام 115 مليون بالمصروف تاعها وكلش. اللي معول يجي نخلي له منها، على بالي راح نخلي اللي مهتم بالامر خلي له. هذه راها مقلفه، المشي طريق خير ربي، الموتور والباطا تربح صلاة النبي. هذه كل ما تمشيش 150 160 في الطريق ما درنا والو. النيسان هاي عندنا هنا 95 مليون، هذه راها essence 6 cylindres، 6 بيسطوات فيها، 4 4 2 4 1 4 4 وحده، والواحد وحده، والزوج وحدهم، المهم مجمولين كاع مع بعضهم. الميكانيك 10 على 10، اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليه. هذه راها هنا في عين وسارة ولاية الجلفه، هاي عيطوا عليها. صح هذا نروحوا لهذيك، صح هذه كان بعناها الله يربحوا ان شاء الله. عندنا هذه ثاني راه عطاونا 55 والبيع ب 60. هذه عاودنا لها الموتور المعلم، عاودنا لها الموتور، وكي عاودنا لها الموتور عاد تنقص شوية، تدخن شوية، ما عرفنا لها guide، ما عرفناها لا من الصبابة، ما عرفناها لا من السيقمات. الموتور هذا راك تشوفيه خاسر عليه 5 ملايين. عندنا 206 هذه série تاع رواد جديد 47 مليون، هذه مازوت la sept. بصح ما تدخلش طول الصباح كي تنوضها تدخل شوي بعد خلاص يزل عليها الدخان. هذه 47 وهذيك اللي حداها ب 60. عندنا هذه ثاني اللي مهتم بالامر يجينا راهم عطاونا فيها 54 مليون والبيعه تاعها ب 60 مليون. هذه تقاطقها زينين، شوفوا الله يبارك، فيها محرك un quatre énergie. وعندنا هذه 45، هذا اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليها. هذه فيها راكورات في الماله وراكورات في ال capot فقط، العظمة تاعها جديدة، ضرب l'accident ما فيهاش، الرشاوه ما فيهاش، numéro sachet بال garantie. هذه راها مازوت دايرين لها moteur essence، اللي مهتم بالامر يعيط لنا عليها. هاي ولا شاقي من طرف الدنيا. هذو الخريطات اللي عندنا، والسلام عليكم.